الهی لا تعذبنی به عقوبتک ولا تمکر بی فی حیلتک من این لی الخیر یا رب ولا یوجد الا من عندک و من این لی النجات ولا تستطاع الا بک للذی احسن استغنا عن عونک و رحمتک وللذی اساء واجترب عليك ولم يرضك خرجا عن قدرتك يا رب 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 بك غرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك ولولا أنت لم أدر ما أنت الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني وإن كنت بطيئا حين يدعوني والحمد لله الذي أسأل فيؤتيني وإن كنت بخيلا حين يستغرضني والحمد لله الذي أنادي كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي الحمد لله الذي لا أدعو غيره ولا دعوت غيره لم يستجب لي دعائي والحمد لله الذي لا أرجو غيره لو رجعت غيره لا خلف رجائي والحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني ولم يكلني إلى الناس فيهينوني والحمد لله الذي تحبب إلي وهو غني والحمد لله الذي يخلم غني حتى كأني لا ذنب لي فربي أحمد شيء مني وحق بعبدي فربي أحمد شيء مني وحق بعبدي اللهم أجد سبل المطالب إليك مشرقا ومناهل الرجاء إليك مترقا والاستعانة بفضلك
من أملك مباخا وأبواب الدعاء إليك للصارخين مفتوحا وأعلم أنك للراجي بموضع إجابة وللملوفين بمرصد إغاثة وأنا في اللهف إلى جودك والرضا بقضائك عوضا من منع الباخلي ومندوعة عما في عيد المستأثر وأن الرائل إليك قريب المسافر وأنك لا تعتجب عن خلقك إلا أن تحجبهم الآمال دونك وقد قصدت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسلي ومن غير استحقاق لاستماعك مني ولا استجاب لعفوك عني بل لثقتي بكرمك وسكوني إلى صدق وعدك ولجئي إلى الإيمان بتوحيدك ويقيني بمعرفتك مني أن لا رب لي غيرك ولا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك اللهم أنت القائل وقولك حق وبعدك سر واسأل الله من فضله إن الله كان بكم رحيما وليس من صفاتك يا سيدي أن تأمر بالصواب وتمنع العطيات وأنت المنان بالعطيات على عدل وملكتك والعائد عليهم بتأذن رأفتك إلهي ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا ونبهت باسمي كبيرا فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه وأشار لي في الآخرة إلى عفوه وكرمه إلهي العفو إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف معرفتي يا مولاي دليلي عليك وحبي
لك شفيعي إليك وأنا واثق من دليلي بدلالتك وساكن من شفيعي إلى شفاعتك أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه رب أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه أدعوك يا رب راهبا راغبا راجيا خائفا إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعتم وإذا رأيت كرمك تمتم فإن فوت فخير راهب وإن عذبت فغير ظالم إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف حجتي يا الله في جرأتي على مسألتك ما اتياني ما تكره ما اتياني ما تكره وجودك وكرمك وودلتي في شدتي مع قلة عيائي رافتك ورحمتك وقد رجوت أن لا تخيب بين ذين وذين منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي يا خير من دعوت أفضل من رجا وراج أقوم يا سيدي أملي وساء غملي بعثني من عفوك بمقدار أملي ولا تأخذني بأسوأ أملي فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين وأنا يا سيدي عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفق أمن أحسن بك ذنوب وما أنا يا رب وما خطري حبني بفضلك وتصدق علي بعفوك إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب
جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين وأخف المتلئين بل لأنك يا رب خير الساترين بل لأنك يا رب خير الساترين وحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بعلمك فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك المتغني ويدعوني إلى قلة الحياء سترك علي ويسرعني إلى التبثب على محارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا خليم يا كريم يا حي يا قيوم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا قديم المن يا قديم الإحسان أين سترك الجميل أين عفوك الجليل أين فرجك القريب أين غياثك السريع أين رحمتك الواسعة أين عطاياك الفاضلة أين مواهبك الهنيئة أين صنائعك السنية أين فضلك العظيم أين منك الجسيم أين إحسانك القديم أين كرمك يا كريم به فاستنقذني وبرحمتك فخلصني وبرحمتك فخلصني يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل لست أتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا
بل بفضلك علينا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة تبدئ بالإحسان أمور وتعفو عن الذنب كرما فما ندري ما نشكر أجميلا ما تنشر أم قبيها ما تستر أم عظيما ما أبليت وأولادك أم كثيرا ما منه نجيت وآفت يا حبيبا من تحبب إليك ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا ربي عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك وأي جهل يا رب لا يسعه وجودك أو أي زمان أطول من أناتك وما قدر أعمالنا في جنب نعمك وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة فبعزتك يا سيدي لو نرتني ما برئت من بابك ولا كففت عن تملقك دستت تملق و چاپلوسی بر نمی دارم که هر جایی تملق بده غیر از در خونه خدا ولا کففت عن تملقك لمن انتهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك وأنت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تسأل عن فعلك ولا تنازع في ملكك ولا تشارك في أمرك ولا تضاد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك وألف إنسانك ونعم بك وأنت الجواد الذي لا يضيق أفواك إلهي ألام
إلهي على إلهي على وأنت الجواد الذي لا يضيق عفوك ولا ينقص فضلك ولا تقل رحمتك وقد توثقنا منك بالسفح القديم والفضل العظيم والرحمة الواسعة أفتراك يا ربي تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا كلا يا كريم فليس هذا ظننا بك بلا هذا فيك تمونا يا رب إن لنا فيك أملا طويلا كثيرا إن لنا فيك رجاء عظيما أسيناك ونحن نرجو أن تصدر علينا ودعوناك ونحن نرجو أن تستجيب لنا فحقق رجاءنا مولانا فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرفنا غيرك وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سواتك فمن علينا بما أنت أهله وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك يا غفار بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا ذنوبنا بين يديك نستغفرك اللهم منها ونتوب إليك تتعبب إلينا بالنار ونعرضك بالذنوب خيرك إلينا نازل وشرنا إليك صاغر ولم يزال ولا يزال ملك كريم يأتيك عنا بعمل قبيح فلا يمنعك ذلك من أن توتنا بنغمك وتتفضل علينا بآلائك فسبحانك ما أعلمك وعظمك وأكرمك مبدأ ومعيدا تقدست أسماؤك وجل ثناؤك وكرم ثناؤك وفعلك
أنت إلهي أوسع فضلا وأعظم علما من أن تبايسني بفعلي وخطيئتي فلا اللهم اشغلنا بذكرك وأعذنا من سخطك وأجرنا من عذابك وارزقنا من مغانمك وأنعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليهم وعلى أهل بيتك إنك قريب مجيب وارزقنا عملا بطاعتك وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا اجزه ما بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ذكرنا وانثانا صغيرنا وكبيرنا حرنا ومملوكنا كذب العادلون بالله وذلوا ذلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد واختم لي بخير واكفني ما أهمني من أمر دنياي وآخرتي ولا تسلط علي من لا يرحمني واجعل علي منك باقية باقية ولا تسلبني
صالح ما أنعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا اللهم احرسني بحراستك وحفظني بحفظك وكلاني بكلاءتك وارزقني عج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام وزيارة قبر نبيك والأئمة عليهم السلام ولا تخلني يا رب من تلك المشاهد الشريفة والمواقف الكريمة اللهم تب علي حتى لا أعصيك وألهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتأبعت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي ناسا إذا أنا سلمت وسلبتني مناجاتك إذا ناجيت مالي كلما قلت قد سلمت سريرتي وقرب من مجالس التوابين مجلسي أرزت لي بلية أضالت قدمي أرزت لي بلية أضالت قدمي فعالت بيني وبين خدمتك سيدي لعلك عن بابك تردني وعن خدمتك نهيتني أو لعلك رأيتني مستخفا بابك فأقسيتني أو لعلك رأيتني موردا عنك فقليتني أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فحرمتني أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني أو لعلك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك آيستني
أو لعلك رأيتني آلف مجالس البتالين فبيني وبينهم خليتني أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني أو لعلك بجرمي وجريرتي خافيتني أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني فإن عفوت يا ربي فطالما غفوت عن المذنبين قبلي إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف ألا لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافات المقصرين وأنا عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفح أمن أحسن بك ظنا إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي أو أن تستزلني بخطيئتي وما أنا يا سيدي وما خطري هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف وتصدق علي بعفوك وجللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك سيدي أنا الصغير الذي ربيته وأنا الجاهل الذي علمته وأنا الضال الذي هديته وأنا البديع الذي رفعته وأنا الخائف الذي آمنت وأنا الجائع الذي أشبعت وأنا العطشان الذي أرويت والعار الذي كسوت والفقير الذي أغنيت والضيف الذي قويت والذليل الذي أعززت
والسقيم الذي شفيته والسائل الذي أعطيته والمذنب الذي سترته والخاطئ الذي أغرته وأنا القليل الذي شثرته والمستضعف الذي نصرته وأنا الطريد الذي أوبيته أنا يا رب الذي لم أسترجك في الخلار ولم أراقبك في المنام أنا صاحب الدواء العظمى أنا الذي على سيد اجترى أنا الذي عصيت جبار السماء أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل الرشام أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أصحاب أنا الذي أمهلتني فما رعوت وسترت علي فما استيت فعملت بالمعاصي فتعديت وأسقطتني من عينك فما بالت فبعلمك مهلتني وبسترك سترتني حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني حتى كأنك استحييتني إلهي لم أعصك حين عصيتك وأنا بربوبيتك جاهد ولا بأمرك مستخير ولا لعقوبتك متعرض ولا لبعيدك متهالك لكن خطيئة عرفت وسولت لنفسي وغلبني هوای بر من چیره شد و آننی علیها شقوتی و غرنی سترک المرخام علی فقد عصیتک و خالفتک بجدی فلانا من عذابك من يستنقذني ومن عيد الخصماء غدا من يخلصني وبحبل من أتصل من قطعت حبلك عني فما استوتا على ما أحصى كتابك من عملي الذي لولا ما أرجو من كرمك
وسعت رحمتك ونهيك إياي عن القنوت لقنت عندما أتذكرها يا خير من دعاه داع وأفضل من رجاه راج. اللهم بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد إليك وبحكم النبي الأمي القرشي الهاشمي العربي التهامي المكي المدني أرجو الزلفة لديك فلا توهش استينا سيماني ولا تجعل ثوابي ثواب من عبد سواك. فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليهجنوا به دماءهم فأدركوا ما أملوا وإنا آمنا بك بألسنتنا وقلوبنا لتعفو عنا فأدركنا ما أملنا وثبت رجائك في صدورنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فبعزتك لو انترتني ما برئت من بابك ولا كفرت عن تملكك لما علم قلبي من المغرفة بكرمك وسعة رحمتك. إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف. إلى من يذهب العبد إلا إلى مولاه وإلى من يلتجئ المخلوق إلا إلى خالقه. إلهي لو قرنتني بالأسفاد ومنعتني سيبك من بين الأشهاد ودللت على فضايقي عيون العباد وأمرت بي إلى النار وولت بيني وبين الأبرار ما قطعت رجائي منك وما صرفت تعميلي للعفو عنك. إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف وما صرفت تعميلي للعفو عنك ولا خرج حبك من قلبي
أنا لا أنسى يديك عندي وسترك علي في دار الدنيا سيدي أخرج حب الدنيا من قلبي واجمع بيني وبين المصطفى وآله خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله وانقلني إلى درجة التوبة لك وإني بالبكاء على نفسي فقد أفنيت بالتسليف والآمال أمري وقد نزلت منزلة لا يسير من خير فمن يكون أسمعنا مني إن أنا نقلت على مثل هالي إلى قبري لم أمهده لرقدتي ولم أفرش بالعمل الصالح لنجعتي وما لي لا أبكي ولا أدري إلى ما يكون مسيري وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني وقد خفقت عند رأسي أجنة الموت فما لي لا أبكي لخروج نفسي أبكي لظلمة قبري أبكي لضيق لهدي أبكي لسؤال منكر ونكير إياي من ربك من كتابك من إمامك من نبيك من قبلتك أبكي لخروجي من قبري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على ظهري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على ظهري انظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي إذ الخلائق في شأن غير شأني لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها خبرة ترقها قترة وذلة سيدي عليك مؤبلي
و معتمدی و رجایی و توکلی و برحمتك تعلقی تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحب فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني أفبلساني هذا الكلب أشكرك أم بغاية جهدي في عملي ورثيك وما قدر لساني يا رب في جنب شكرك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك إلهي إن جودك بسط ومديد وشكرك قبل غمدي سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد صاغني إليك أملي وعليك يا والدي فكفت همتي وفيما عندك انبسطت رغبتي ولك خالص رجائي وخوفي وبك أنست محبتي وإليك ألقيت بيدي وبابل طاعتك مددت رهبتي يا مولاي بذكرك عاش قلبي وبمناجاتك فردت قلم الخوف غني يا مولاي ويا محمدي ويا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنبي المانع من لزوم طاعتك وعظيم السمع منك الذي أوجبته على نفسك من الرأفة والرحمة فالأمر لك وحدك لا شريك لك فالخلق كلهم يعلوك وفي قبضتك وكل شيء خاضع لك تباركت يا رب العالمين إلهي ارحمني إذا انقطعت حجتي وكلا جوابك لساني تاشا عند سؤالك إياي لبي ويا عظيم رجائي
لا تخيبني إذا اشتدت فاقتي ولا تردني لجهلي ولا تمنعني لغلة صبري اعتني لفقري وارحمني لضعفي سيدي عليك معتمدي ومؤولي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي وبفنائك أخذت رهلي وبجودك قصد طلبتي وبكرمك أي رب أستفتح دائي ولديك أرجو فوقتي وبغناك أجبر غيلتي وتحت ظل غفوك قيامي وإلى جودك وكرمك أرفع بصري وإلى معروفك قديم نظري فلا ترقني بالنار وأنت موضع أملي ولا ترقني بالنار وأنت موضع أملي ولا تسكن العافية فإنك قرة عيني يا سيدي يا سيدي يا سيدي لا تكذب ظني بإحسانك ومعروفك فإنك ثقتي ولا تحرمني ثوابك فإنك العارف بفقري إلهي إن كان قد دنا أجلي ولم يقربني منك عملي فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل إلى إلهي إن عفوت فمن أولى منك في الأرض إلهي ألاف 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 إلهي عفوت فمن أولى منك بالعفو وإن عذبت فمن أعدل منك في الوجه ارحم في هذه الدنيا غربتي وعند الموت كربتي
وفي القبر وحدتي وفي اللهد وحشتي وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل موقفي واغفر لي ما خفي على الآدمين من عملي وأدم لي ما به سترتني وارحمني سريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي وتهنن علي مهمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي وجد علي منقولا قد نزلت بك بعيدا في حفرتي ورام في ذلك البيت الجديد غربتي يا سيدي إن وكلتني إلى نفسي هلكت وإن وكلتني إلى نفسي هلكت سيدي فبمن أستغيث إن لم تقلني عثرتي فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ذجرتي وإلى من ألتجئ إن لم تنفس كربتي سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني وفضل من أؤمل إن هدمت فضلك يوم فوقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي هدد رجائي ومن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا غفرانك إلهي ألاف إلهي ألاف سيدي أنا أسألك ما لا أستحق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة فاغفر لي وألبسني من نذرك ثوبا يغطي علي التبعات وتغفرها لي ولا أطالب بها
إنك ذو من قديم وسفح عظيم وتجاوز كريم. إلهي أنت الذي تفيد سيبك على من لا يسألك وعلى الجاهدين بربوبيتك. فكيف سيدي بمن سألك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك. تباركت وتعاليت يا رب العالمين. سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يديك. يقرأ باب إنسانك بدعائك فلا تعرض بوجهك الكريم غني واقبل مني ما أقول. فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو أن لا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك. إلهي أنت الذي لا يخفيك سائر ولا ينقصك نائل. أنت كما تقول وفوق ما نقول. اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما. أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم. أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون. يا خير من سئل وأجود من أعطى. أعطني سؤلي في نفسي وأهلي ووالدي وبلدي وأهل هزانتي وإخواني فيك. وأرغد عيشي وأظهر مربتي وأصلح جميع أهوالي. واجعلني ممن أتلت أمرك وحسنت أملك وأتممت عليه نعمتك ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكرامة وأتم العيش. إنك تفعل ما تشاء ولا نفعل ما يشاء غيرك. اللهم خصني منك بخاصة ذكرك ولا تجعل شيئا مما أتقرب به في آناء الليل وأطراف النهار رياء ولا سمعة ولا أشرا ولا بترا. واجعلني لك من الخاشعين
اللهم اعتن السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأهل والمال والبلد والمقام في نعمك عندي والسعة في الجسم والقوة في البدن والسلامة في الدين واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وآله أبدا ما استعمرتني واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيبا في كل خير أنزلته وتمنزله في شهر رمضان في ليلة القدر وما أنت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وارزقني رزقا واسعا من فضلك الواسع واصرف عني يا سيدي الأسواق واقض عنا الدين والظلمات حتى لا أتأذى بشيء منه وخذ عني بأسماع أبدادي وأبصار أعدائي وحسادي والباغين علي وانصرني عليهم وأقر عيني وفرح قلبي واجعلني من همي وكربي فرجا ومخرجا واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي واكفني شر الشيطان وشر السلطان وسيئات عملي وطهرني من الذنوب كلها واجرني من النار بعفوك إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف وأجرني من النار بعفوك وأدخلني الجنة برحمتك وزوجني من الحور العين بفضلك والهبني بأوليائك الصالحين محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين الأخيار صلواتك عليهم وعلى أجسادهم وأرواحهم ورحمة الله وبركاته إلهي وسيدي وعزتك وجلالك لئن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك
ولئن طالبتني بلؤومي لأطالبنك بكرمك ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار بحبي لك. إلهي وسيدي إن كنت لا تغفر إلا لأوليائك وأهل طاعتك فإلى من يفزع المذنبون وإن كنت لا تكرم إلا أهل الوفاء بك فبمن يستغيث المسيء. إلهي إذا أدخلتني النار ففي ذلك سرور أدبرك وإذا أدخلتني الجنة ففي ذلك سرور نبيك وأنا بالله أعلم أن سرور نبيك أحب إليك من سرور أدبرك. اللهم إني أسألك أن تملأ قلبي حبا لك وخشية منك وتصديقا بكتابك وإيمانا بك وفرغا منك وشوقا إليك يا ذا الجلال والإكرام. حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي واجعل لي في لقائك الراحة والفرج والكرامة. اللهم ألغني بصالح من مضى واجعلني من صالح من بقي وخذ بي سبيل الصالحين وإني على نفسي بما تعين به الصالحين على أنفسهم واختم عملي بأحسنه واجعل ثوابي منه الجنة برحمتك وإني على صالح ما آتيتني وثبتني يا رب ولا تردني في سوء استنقذتني من يا رب العالمين. اللهم إني أسألك إيمانا لا أجل له دون بقائك أحيني ما أحييتني غلاك وتوفني إذا توفيتني غلاك وبعثني إذا بعثتني غلاك وأبرئ قلبي من الرياء والشك والسمعة في دينك حتى لا يكون عملي خالصا لك. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفهما في حكمك وفقها في علمك وكفلين من رحمتك وبران يهجزني عن معاصيك فبيض وجهي بنورك واجعل رغبتي فيما عندك وتوفني في سبيلك وعلى ملة رسولك صلى الله عليه وآله. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والفشل والهم والجبن والبخل والغفلة
والقسوة والمسكنة والفقر والفوقى وكل بلية والفواحش ما ظهر منها وما بطن وأعوذ بك من نفس لا تغنى وبطن لا يشبع وقلب لا يخشى ودعاء لا يسمع وعمل لا ينفع فأعوذ بك يا رب على نفسي وديني ومالي وعلى جميع ما رزقتني من الشيطان الرجيم إنك أنت السميع العليم اللهم إنه لا يجيرني منك أحد ولا أجد من دونك ملتقدا فلا تجعل نفسي في شيء من عذابك فلا تردني بهلكة ولا تردني بعذاب أليم اللهم تقبل مني وعول ذكري وارفع درجتي وهد بذري ولا تذكرني بخطيئتي واجعل ثواب مجلسي وثواب منسكي وثواب دعائي رضاك والجنة وأعطني يا رب جميع ما سألتك وزدني من فضلك إني إليك راغب يا رب العالمين اللهم إنك أنزلت في كتابك أن نعفو عمن ظلمنا وقد ظلمنا أنفسنا فاعفو عنا فإنك أولى بذلك منا وأمرتنا أن لا نرد سائلنا أبوابنا وقد جئتك سائلا فلا تردني إلا بقضاء حاجتي أمرتنا بالإحسان إلى ما ملكت أيماننا ونحن أرقاؤك فاعتق رقابنا من النار يا مخزي عند كربتي ويا غوثي عند شدتي إليك فزعت وبك استغفت ولذت لا ألوذ بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك فاغثني وفرج عني يا من يفك الأسير ويعفو عن الكثير اقبل من اليسير واعفو عن الكثير إنك أنت الرحيم الغفور اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي ردني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين
الهی علی فلای علی